تعالوا معنا يا شباب، بدنا نسوي اليوم مخشي. ايوه شكله ذاكر. طيب، بنبلش اول اشي بالكوسة. طبعا انا اول ما شفت الكوسة قلت ايوه راح يسووا ايش، محاشي، بس طلع مش محاشي. محاشي من نوع تاني يعني على لبن. تمسك الكوسة، حاول تدور على كوسة صغيرة، قيم الراس تبعها. طبعا كل واحد حسب ايش تصنيفه لكوسة صغيرة، في كوسة كبير في كوسة صغير، هذا نعتبره احنا كوسة صغير. طبعا يا دوب واسع آه، بايدها. بلش تقور فيه بالقوارة. يلا تقيم، ما تكب الكوسة اللي بالنص، هذا تقدر تسوي فيه كتير شغلات. تقدر تسوي فيه تغميس بالكوسة، تحشيه بشي ثاني، بحكي لكم هاي الاسرار بعدين بفيديو تاني. بس بضلك تقور فيه لحتى تخلص يومك او صباحك. بعدين بالمقلاية بتحط لك شوية زيت زيتون وتبلش تقلي فيه، ما تقلي كتير، بدك تحمرطه يمين وشمال. بس ما بدك اياه يدوب ويخرب او ينقلى يعني ينطبخ، بس بدك تحمر الجوانب مشان يطلع آه زاكي لما تاكله بعد ما ينحشى. شوف بعدين بلشت اول شيء عشان تفرجيكم واحدة ثنتين، بعدين سكرت القلاية كلها. لاحظوا هاي القلاية ضخمة بس للعلم، اقنعتها واخيرا تبلش تستعملها. بعدين بتاخذ البصل مفروم، وبرضه بتقليه بنفس الزيت، ما في اشكاليه تغير الزيت. وبتزيد فيه اللحمه، هاي برضه لحمه فيها 25% دهن، لحمه مفرومه. بتحركه مع البصل وبتجهزه للحشي طوالي. واخر اشي بعد ما تستوي اللحمه، زدت لك شويه ملح وشويه فلفل وسبع بهارات. طب يا اخي لازم نعرف شو فيهم هدول السبع بهارات، بلكي في فيديو تاني لازم نسويه، يصير احنا نسوي سبع بهارات. طبعا هلا يمكن تقتلني مرتي على الافكار هاي، بس طالما بنعمل كل اشي تاني يعني ليش ما نطلع عليه، بلكي استفدنا. المهم، بتزت لك هدول البهارات والملح والفلفل، وبتحركه مع اللحمة والبصل بالزيت. طبعا الريحة واصلة لهون يا شباب، بعرف شو قاعدين تشموها انتم، بس انا قادر اشمها وانا مرشح. بعدين بتزت لك صنوبر، هي زتيت لك صنوبر، هي 25 ليرة هون الصنوبر لحاله، هذا كثير غالي صاير هالايام. بتبلش تحشي بالكوسيات، ما تحشي يعني تكبسه، لانه راح ينفش وبعدين يفقع لك اياهم الكوسيات هذول، فبس بتحشي هيك بشكل رايق زي ما بقولوا، خفيف لطيف، لحتى تخلص هذول الحبات. كم حبة سوينا؟ تبع 28. المهم يعني شوف كيف بسرعة خلصناهم، كنت رح يطول. بعدين نمسك اللبن، 4 أكواب لبن، وبتصفيهم. وإذا عم تسألوني ليش، ما تسألوني ليش، جربوها بعدين انتوا رح تقولوا لي كيف صار كتير ناعم وحلو وبجنن. مع انه ما طلعنا كتير شغلات بس كتير احسن. وبتزيد عليها مية باردة، وكل اشي رح نخليه بارد. اول اشي حتى نحركه ونشا بارد، بعدين بنخلطه كلياته وهو بارد، ما بتكون مشغل نار عليه. طبعا بدي اشتغل نار لانه كان محطوط على الكاونتر يعني، بس يعني التفكير ممتاز. بعدين تبلش تحمي فيه لحتى يغلي، وبعدين بتحط فيه الملح. ليش بنحط الملح وهي الشغلات بعد؟ لانه بصير حامي اسهل مشان الذوبان بدل ما يكون هو بارد. فهاي هي. بس تخلص تدويب الملح، بتبلش تزت الكوسيات تبعونك فيها، وقلبهم طبعا مشان يتغمسوا باللبنية. شوف محلاه، شوف محلاه يا اخي. كل اشي عم نعلمكم اياه. وبتقدمه مع الرز. الرز محطوط بهذا الفيديو على اليمين لفوق، وصحتين يا شباب. اخ زاكي شكله.